بيان سور. العلم هو العلم. ارسنال باغ اكزومبل، الاونر تاعها شكون؟ سان امريكان. سان امريكان سان بيولوجيست، دار بيولوجي، عنده دوطر، الى بوكو دو بزنس، فيري سكسيسفول، عنده سكسي بزاف. بصح اللي قرا كي كان صغير قرا بيولوجي، بصح كي دخل في الماناجمنت راح دار الام بي اي تاعو، باسكو رزقه يوقف عليه يشوف. افيك ان ام بي اي نجح، طالع. وزيد ارسنال سي كوا؟ ارسنال سي باي، تعرف شنو باي؟ سي اون تارت فيها 4 كار. مول الشيء تاعو يبيع لي 3 كار، يعني شغل عندك اون تارت تقسمها على 4، 3 يبيعهم وهو يقاردي تاعو. الور 3 هادوك يا 3 كار، كل كار فيه 20 شير. شير يعني لاب اون بار. وهاد لي بار هادوما كان في ارسنال، جو مرابيل 94 كنت تما، يافي 200 تشيرمان. هاد لي تشيرمان هادوما اللي يشروا لي بار. ماشي انت سراق تشري لي بار. باش تشري اون بار في ارسنال لازم تكون ممبر دون كوميونيتي دان كلوب. هاد لي كلوب هادوما هما داير شغل. نعطيكم تريزا، ان كلوب سي كوا؟ ان كلوب تاع بيسبول، لا سي كلوب تاع غولف. الكلوب تاع الجولف باش تدخل في الكلوب هدايا مينيموم ويتين ليست 5 سنين. كاينين ليست تونجيستر 5 سنين وانت تستنى حتى تجي دالتك. واحد يموت، واحد خرج من بoston راح لكاليفورنيا يهبطوا. دونك كي تجي دالتك يونكيتيو عليك، وكي يونكيتيو عليك لازم لي مومبر كامل، سمعوا مليح، لي مومبر كامل تاع الكلوب يقراو السي في تاعك ويقراو شكون نتايا، وهما اللي يعطيو لاكور وي او نو. دونك باش يعني عمر غريب ما يدخلش تما سي محمد. باش تدخل تما تكون بروفيسور في اوكسفورد، تكون بيزنس مان، تكون عندك توري بلي عندك دي شير مع اير فرانس، عندك كلوب في دبي، تكون سكسسفول بيزنس مان. يعني باش هذوك تو لي مومبر تاع الكلوب هذاك يعطيوك لوتوريزاسيون باش تولي مومبر معاهم. ومن بعد كي تولي مومبر يبقاو اخي. قلنا كان مع ارسنال عندهم على ليبوك، جو سي با مانو نسيت كامل، ارسنال على ليبوك يافي 200 تشيرمان. هذا اللي عنده لا بار، التشيرمان اللي عنده اون بار من واحد من 199، هو تاني شيب ديفايزد لي بار تاعو. لي بار تاعو شيب ديفايزد كيفاش يقسمها؟ يقسمها يروح عند لي بروكر. هذوك لي بروكر اللي تشوفهم في وول ستريت وتشوفهم في سيتي اوف لندن، هذوك يبيعوا لهم لي بار. هذاك البروكر هو يبيع لك لي بار، لي بار تاعك انت وكان يوقع كاش مشكل دركا كيما باغ اكزومبل في الكورونا، في الكورونا فيروس، تجي الحكومه تاع الانجليز تشوف ارسنال بتلقى ما عندهاش دراهم في الكونت، باسكو الارباح كامل تقاسموا بها لي تشيرمان. وتقول ارسنال الحكومه داون ستريت تقول يا صاحبي احنا ما عندناش دراهم، الا حبيتوا عاود يرجع الفوتبال يرجع الكلوب لازم تعاونونا، باسكو الدراهم كامل داوها لي تشيرمان. تشيرمان يدي واحد من 91 يدي ويزيد ما يكوليش هو، باسكو لي شير تاعو ديجا بايع منهم، فاهم؟ دونك كلش everything يا نونغروناج كبير بين هادوما لي تشيرمان متفاهمين كبير كاع يتقاسموا لابار. وزيد كي يتلاقاو في الكلوب هذايا عندهم جو سي با كل 3 موا كل 4 موا يديروا اون كونفيرونس يتلاقاو كامل. وزيد يسون اوبليجي اون فوا بار موا لازم هما هاد لي مومبر هادوما هو والعائله تاعو لازم يجي للكلوب ويتعشى وياكل يفوك وكان ما يعودش يجي ينحيوه انلاس يكون مريض ولا حاجه. الفوك الكلوب ما يرقدش كي انت تجي وتجيب صحابك ودير عرس وكذا. الكلوب هذايا الكلوب هذا سي بورسيون دو تيران افيك تيران تاع غولف، اون بيسين، صار تاع كازينو. هذا باش يتحرك كلش مبنيه. علاش قلت لك الماناجر
الماناجر ما تسقسيش على ليكيب ناسيونال واش دارت. الماناجر تسقسيه على لو ديرولمون كيفاش راه يدخل الدراهم. نعطيكم ان بتيت اكزامبل. اسكو فو بريفيري باغ اكزومبل سبيطار مصطفى، اسكو فو بريفيري في سبيطار مصطفى يكونوا دي ميدسان لي ميور وعندك لي موفي جيستيونير لادمينستراسيون لي نول ولي ميدسان مخيرين؟ واش تحب؟ ولا لانفيرس؟ لانفيرس سي كوا؟ لي ميدسان ميديوكر و لادمينستراسيون تيريبل. كيش فو بريفيري؟ انا بلاصتكم، جو بريفير اون ادمينستراسيون صحيحه. علاش؟ اون ادمينستراسيون صحيحه كي نجيب انا ونكون صحيح ونجيب ريكروتي دي ميدسان جدد مالغري ما عندهمش مستوى، ندخلهم دون ان بروغرام يعودوا يديروا دي كونفيرونس، يحضروا لي سيمينار، كي نشري ماتيريال نبعثهم بور ان ترينينغ يقعدوا يفهموا كيفاش لي زيكيبمون الالكترونيك. عباك الالكترونيك هلك الدنيا كلش. دركا ان ميدسان بلا الكمبيوتر ما يقدر يدير ابسوليومون ريان. كلش لا ديكزومبل. Tu as beau انت راك تسمع فيا، tu as beau être le meilleur médecin au monde، لو ميور نقولوا لو ميور، نجيب لك مرض نقول لك داويه اما مريض من عينه ولا مريض من... بلا لي مويان ما تقدر دير والو، ما عندكش لي مويان ما تقدرش. ان بون ميكانيسيان تجيب له كروسه طايحه اون بان او يفيق لها بصح باش يحل البولونات. ان كويزيني سي لو ميور كويزيني او موند، ما تعطيلوش الخضره تعطيلوش المواس وما تعطيلوش ما يقدر يدير لك والو. سي تري امبورطون هاد لي زيكيبمون لا لوجيستيك هاديه منين تجي ترجع لادمينستراسيون لازم يكونوا فيها قاريين. لادمينستراسيون تاع الجزائر الي نول ليكول ناسيونال دادمينستراسيون هذيك المجعوله غير المعرفه، باسكو ولادهم عبالهم كي يقراو تم يخدم عامين في لانتير دو بيي او بعثوا لا سويس بعثوا لفنزويلا بعثوا شحم. لا كون جات لادمينستراسيون مليحه انا ما نرجعش للجزائر ابري 20 طون نلقى راح تجيب لي سيرتيفيكا دو نيسونس انا باش نخدم دير لاشين في البلديه. حاجه ما تبدلت. لادمينستراسيون علي الامام. علاش رانا نقريو او ما تحس اسمع سبحان الله العظيم العلماء هاد المخاخ هذول اللي يخدموا في بوينغ يحكم لك ان ايكيبون انسترومون دو بور تاع طياره عنده 10 سنين من اللي حطوه جديد. بعد 10 سنين لا مانتونونس يخرج الانسترومون دو بور هذا جديد التاكيمتر ولا وريفر واش يحكموا في دي تيست كيفاش كان ليطا انيسيال او ابري 10 ans يا اون كورب لا كورب انيسيال ولا كورب تاع الوقت اللي رانا فيه ابري 10 ans. اسكو لي فيلد هلكو بعضاتي لا ريزيستانس كدا يشوف يا لا ديفيرونس. سي لو كالكول دي سيريزيس لي انتيغرال اي تو. هاي لك الفرق باش تعرف انت بعد 30 سنه ريان شونجي. البلديه مازالك تعرف البلديه يعطيك اكستر نيسونس. انا رحت قال لي عطيت له الباسبور قال لي عطيني سيرتيفيكا ناسيوناليتي. صاحبي ورا العقل. انا ما نلوموش هو نلوم منهم هاد الناس مسؤولين هادوما. وقتاش صادي التيروريزم هاد راكم تيروريزيو في الشعب وراكم تصلوا داون تقلوا في العيشه. الناس كرهتوا لهم حياتهم. جا الوقت باللي لازم هاد الامور يتبدلوا. واش عاد تزيد اكثر؟ دونك افوترافي الناس هادو اللي يخدموا في المينيستير هادوما ما يشوفوش يا صاحبي مالغري التهميه هدايا فوطاو عليه باسكو عندهم معرفه واللي هوند بالر يعرفوه وكذا فوطاو عليه. مي انت يا صاحبي المينيستر انت تاع لومين ريسيرش سي ان اوم ولا سي اون فام عندها كلمتها. كي تشوف بلا ما يوصل تهمي للفوت باسكو كامل الشياتين وكذا يخافوكش ما يمرضوا يدير لهم انترفونسيون. اللي تعرف الجزائر كلش بلي انترفونسيون تقدرش بالتهمية. نتايا تاع لومين ريسيرش تشوف كيلكان كي ني با جيستيونير ما تقبلش لا كونديداتور تاعو. الا تحب الجزائر ماشي تغلقوه هو باسكو كان واحد اخر باسكو واحد صاحبك. حبوا بلادكم يا صاحبي. الناس كامل تحب بلادها غير نتوما تعرفوا غير تصابوطيو فيها. ما عندكمش بلاد واحده اخرى. وقعوا فيقوا يا صاحبي فيقوا بركاوكم الشتاء هادو. خموا على ولادكم وولاد ولادكم. انت زعما راك سلكت راك في الستينات ماكش تخمم على ولادك ماكش تخمم على ولاد ولادك ولا غير انا يوم القيامه. وهذا الايمان تاعكم حب الوطن ولا تلعبوها نو سوم لي الجيريان.
انا الجيريان بالفعل. انا ما تهضر معايا، ما تزيد لي، ما تشري، ما تبيع معايا. انا نحاسبك بالفعل، ما نحبكش باللسان. لسان الناس كامل قادره تهضر. طابت الجزائر تفاهم تهضر مع واحد الناس كامل يعرفوا. تبقى ما با بلاصي همو من الصغير للكبير. يا صاحبي وراكم رايحين. يا خويا انا نقول لك لا فيريتي، وصلت لحد انا هاد الكلام هذا اللي نقوله من قلبي، والناس اللي تعرفني على بالي بلي نقولها من قلبي. انا ما كي راني نهضر هكذا انا ماني ضد تهمي، ما نعرفوش على كل حال. سي ان امي ميزامي، الناس كامل تعرفوا. انايا بيزنس فيرست. انا نهضر على قضيه البزنس وقضيه الجزائر وكرة اليد، حابها تتسقم. الفوتبال لا ميم شوز. الفوتبال قاعدين دينا كوب دافريك. يا صاحبي ما تحشموش. مي فوزافي با هونت. ما كاين اوكان جوار افان دو ولا تروا جوار، لا ماجوريتي كاع جايين من الخارج. فرنسا تفورمي وحنا ندو نلعبو في دوبوي دي زاني. يقول لك اللاعب المحلي ما عندوش مستوى. يا اخي تعاودوه، اللاعب المحلي ما عندوش مستوى ما نعيطولوش يعني. والمدرب المحلي عنده مستوى. الولد هذا يخرج مكرشمو يلعب لا فينال كوب دالجيري. Il lui faut des éducateurs, il lui faut des entraîneurs, il lui faut une logistique, il lui faut une maintenance, il lui faut un suivi. Un gosse ما يوليش انترناسيونال هكذاك. لو جوار المحلي ما عندوش مستوى، لونترينور ما عندوش مستوى. والادمينستراسيون عندها مستوى. هاد الناس هادوما كيما راو وجماعة وكدايا عندهم مستوى. اتقوا الله في نفوسكم يا صاحبي. يا صاحبي كاين الفرق. نروحوا نرجعوا للقرآن. هل يستوي الذي يعلمون الذي لا يعلمون؟ العلم، فاهم. انا نقول فيريتي كاين دي هاندبالور اي سو سونت جيني كي نهضر على الدبلوم ولا على العلم ولا حاجه. يا صاحبي اللي ما قراش لا غالب عليه ما قراش. انا ما عادش نسب واحد ولا حاجه. الناس كل واحد، انا ديجا هضرت على ماجر قلت لك يا خويا مالغري ما عندوش دي ديبلوم سي بيرسوناليتي انترناسيونال، ممبر دو اليونسكو، يريبريزونت لالجيري. يا صاحبي مستوى. ماشي باسكو ما قراش نحقرو، نو ماشي الناس كامل تروح للميديكال سكول. مسكيه هاد عرفوك كيفاش تفوتيو. واحد ما قراش لا جيستيون، ماشي خارج من مدارس تاع لا جيستيون، اللي ما عندوش ان بلان ما تفوتيش عليه. مي il n'a pas de place parmi nous. هذا si du moins vous voulez réussir. Mais à ce rythme là انا je suis pas vraiment optimiste. وربي يجيب الخير وتحيا الجزائر والله يرحم الشهداء.